السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ما خصكم بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. أنا وياك. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها ناطق بحروف. ناس أخوة ورافة، ناس أخوة ورافة وكرم الشارع معروف. يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. بلادي يا ناسها أخوة وظرافة، ناسها أخوة وظرافة وكرم وشايع معروف. حال يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. ناسها أخوة وظرافة، ناسها أخوة وظرافة وكرمهم شايع معروف. شحال يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. بلادي يا قرة العيان والشمس طوات عليها، عروسة ما بين الشطان وتغني الجبال عليها. بلادي يا قرة العيان والشمس طوات عليها، عروسة ما بين الشطان وتغني. وهنا البنات غادي تكتشفوا معايا البلاصة اللي كترتاح فيها اختكم حنان الا صيفطات ليها وليداتها. هذا هو المكان الوحيد اللي كنرتاح فيه الا مشاو لي وليداتي. في الحقيقة كنتهنى عليهم. الله يخلي لكم وليداتكم والله يخلي لي وليداتي يا ربي. الله يحفظ وليداتنا وليدات المسلمين ويهديهم. كما كتعرفوا انا الى عندي باقه صغيرة، يعني خصها تخرج، خصها تلعب، خصها حتى هي تستمتع بالاوقات ديالها اللي كيكونوا عندها خاويين من المدرسة ومن الحفاظه وداك الشيء. وهذا هو البلاصة اللي كترتاح فيها اختكم حنان. هذه هي البلاصة الوحيدة اللي انا كنرتاح فيها الا كانوا فيها وليداتي، هي كوكب جو. غادي تكتشفوها مع بعضياتنا. كنا غادي اليوم نكتشفوا. انا ما خرجتش معاهم في الحقيقة، خرجتها اختها هي وباباها خرجوا معاهم، وهيثم حتى هو خرج معاهم. المهم انتم كما كتشوفونا الى هنا فرحانة، كتعجبها هاد البلاصة حتى هي. وهنايا في الحقيقة مولفه كنجيب لي وليداتي مني كانت هبه وهيثم صغار، كنجيبهم هنا كنخليهم تنطلقهم كيجلسوا كيلعبوا، يعني تبارك الله عليهم كيعتنيو بالوليدات، كيردوا ليهم البال، ما تخافوا عليهم من حتى شي حاجة. يعني واحد البلاصة اللي هي رائعة بزاف بزاف وكتعجبني انا. بعدا هنا كنرتاح على وليداتي وكنتهنى، يعني كلشي عندهم تبارك الله عليهم منظم، كلشي نقي، كلشي داكشي في المستوى. هادشي اللي كاين، والله يخلي لينا وليداتنا والله يهديهم يا ربي. والمهم خليكم مع هاد الخريجه اللي شاركت معكم هبه هي واختها وصورات لكم هادشي، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. غادي من بعد من الحجر الصحي، راه ما كانش قبل كان مسدود حيت كان الحجر الصحي، دابا منين حلوا سميتو راه تبارك الله الناس غادي يبداو يخرجوا وليداتهم. وكما كتعرفوا الوليدات ماشي غير الدار الدار الدار، حتى هما مساكن كيقنطوا عندهم حقوق علينا، يعني خصنا نعطيوهم الوقت، خصهم يخرجوا يستمتعوا، هما باقي صغار ما عارفين مساكن حتى شي حاجة، يعني كيبغيو يلعبوا، كيبغيو حتى هما الوقت، تعطيهم الوقت ديالهم. هادشي اللي كاين. ماشي الدراري مساكن ماشي غير الماكلة والشراب والقرايه هما اللي كاينين في هاد الحياة، يعني خصهم يخرجوا، خصهم يفوجوا، خصهم يلعبوا، يستمتعوا بالطفولة ديالهم كما كنقولوا. هادشي اللي كاين، ونتمنى التصوير يعجبكم ديال هبه ويعجبكم هذا الفيديو، راه باقي فيه ما يدار. خليكم على فيديو ان شاء الله باذن الله، راه شي حاجة اللي هي زوينة. شوفوا الوليدات تبارك الله مبهجين وضاحكين وكيلعبوا. ايوا هادشي اللي كاين. الله يحفظ وليدات الجامع يا ربي والله يهديهم. وخليكم على فيديو، ما تمشيو فين، باقي ما يتشاف ان شاء الله باذن الله. هنا البنات كما كتشوفوا هما دابا خارجين غادي يمشيو للمدينة ان شاء الله باذن الله، وغادي نمشي انا وياكم معاهم. حتى انا راه غادية معاكم كنتفرج معاكم دابا، يلا كنمونطي الفيديو كنتفرج معاكم وكنشوف اشنو اللي واقع. المهم هنا تبارك الله كما كتشوفوا الدنيا عامرة والناس مفوجين مع وليداتهم تبارك الله الصلاة على النبي. ايوا هنا هما راه خرجوا الى لعبات حيت راه مشاو بكري البنات، الى لعبات وفوجات. وهنا غادي يمشيو غيهزوا الموتور من عند ال gardien وغادي ينزلوا للمدينة. كما كتعرفوا كوكب جوره تبارك الله غني على التعريف، يعني شي بلاصة اللي هي واعرة بزاف بزاف بالنسبة للوليدات ولا بالنسبة للعائلات، يمشيو ويجلسوا ويستمتعوا، يعني شي حاجة اللي هي زوينة تبارك الله الصلاة على النبي. وكيكونوا فيه العائلات، يعني حتى لا دخلوا الناس مع وليداتهم عائلات هكا مع بعضياتهم كيجلسوا هما مرتاحين، لانه مكان اللي هو محترم بزاف بزاف. هادشي اللي كاين. ويلا نشوفوا فين باقي غاديين هاد الناس، نمشي انا وياكم معاهم. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. أنا وياك. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها ناطق بحروف. ناس أخوة ورافة وكرم شايع معروف، حياة بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. بلادي يا ناسها أخوة وظرافة، ناسها أخوة وظرافة وكرم وشايع معروف، حال يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. ناسها أخوة وظرافة، ناسها أخوة وظرافة وكرم وشايع معروف، شحال يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف.